السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. معكم يوبير designer من قناة motion graphic بالدارجة. اليوم ان شاء الله نحاول نديرو هاد l'animation هادي، وغادي نحاولوا نبقاو ديما في ال concept نتاع des animations اللي هما قصار mais يكونوا ان شاء الله احترافيين. اول حاجة غادي نديرو هي new composition، نخليو الابعاد ديالها 1920 على 1080، نعطيوها الاسم اللي كنعطيوها ديما اللي هو يوبير. الا لاحظتوا اننا ما كنعتمدوش الطريقة نتاع التحريك اللي كنا كنشوفو في باقي الحصص. علاش؟ حيت بالنسبة لينا هذا projet اللي هو simple، ديك الطريقة كنديروها في les projets فاش كيكون عندنا شي مشروع اللي كبير ولا شي animation اللي معقدة. donc بالنسبة لينا هاد l'animation غادي تكون simple mais صراحة غادي تكون مزيانه. donc اول حاجة غادي نديرو هي اننا نكريو الاسم اللي بغينا. بالنسبة لهاد l'animation ممكن تعتمدوها ك intro ولا ك outro اللي بغيتو. نجي هنا نخلي هادي في المنتصف، نجي aligner، نحاول نخلي الكتابة في المنتصف نتاع la composition، نديرو S scale ونكبروها بهذا الشكل. Bien، donc l'animation اللي غادي نعتمدو هي animation اللي خاصة ب After Effects، بمعنى اننا ما غادي نستعملو لا plugin لا extension. غادي نجي هنا وغادي نخدمو بال opacity. بالنسبة ليا l'opacity غادي نعطيها zéro هنا، صفر، وغادي ندخل ال advanced ديال هاد l'animation هادي. donc غادي نعطي في البداية keyframe، نخليو l'animation تكون عندنا غير في الثانية، ثانية ولا ثانية ونصف. هنا غادي نعطيو 100. غادي ننزل لتحت نقلب على random. donc غادي نجي ل advanced، غادي تطلع عندي واحد الخانة ديال random. الا لاحظتوها هي هادي randomize order. Donc une fois غادي نبرك على هاد off ونردها on، غتعطيني random speed. غنعطي keyframe في البداية هنا وندير U باش نحدد غير les keyframes اللي بغيت، ونجي حتى لهاد الخانة هادي ونعطي هنا 30 وندير OK. ممكن نعطي تسارع، نعطيو تسارع ديال 60 غتلقى espace. Bien، donc l'animation بالنسبة لي راه مزيانه. غادي نجي للخانه 3، نجي للثانيه 3، ندير N ونبرك على هاد الخانة هادي باش نخلي l'animation هادي غير في 3 secondes. Bien، باش نعطيو جمالية اكثر لهاد l'animation هادي غادي نبرك على هاد الخانة، ناخذ منها نسخه contrôle D. دابا نحاول نخفي هاد، نخلي غير ال fill. Donc باش نخلي هاد ال fill كنبرك على هاد الخانة هادي وكنجي هنا وكنعكس، بمعنى انني بغيت، عفوا بغيت غير stroke، بغيتش ال fill، بغيت غير stroke. وبالنسبة ليا ال fill انني خفيتو و stroke هو اللي غادي يبقى باش تبان عندي هاد القضية هادي. Donc غادي نخفي هادي اللي لتحت باش تبقى عندي هادي. Donc غادي تكون بنفس l'animation، تلقى espace. Bien، دابا الا بينا هادي اللي لتحت نشوفو style d'animation كيفاش غادي يكون. الا لاحظنا كاين بيناتهم تقريبا واحد التداخل، نخلي بيناتهم keyframe. شوف كيفاش غتكون l'animation. دابا نزيد نخلي keyframe واحد اخر، يعني deux keyframes اللي خليت. Bien، donc style l'animation بالنسبة لينا راه مزيان. اش غادي ندير دابا؟ نحاول نكري واحد adjustment layer اللي كنا شفنا الخواص ديالها في الحصص اللي فاتوا، بمعنى ان اي effet كنطبقوا على adjustment layer كيتاثروا به العناصر اللي كاينين لتحت. Donc نحدد هادي وغادي نجي نخدم بهاد l'extension، ندير V reflect. Donc هاد reflect غادي يعكس لي هاد l'animation هادي اللي كاينه هنا. Donc غادي نهز هادي الفوق، لاحظنا l'animation كتعكس هنا. بالنسبة لي هاد الخواص اللي كاينين ديال هاد reflect نتوما تحكموا بهم كما بغيتو. انا بالنسبة ليا كنحاول نخلي l'opacité تكون شوية خفيفة، وال blur حتى هو كنحاول نعطيه واحد التاثير، نعطيه هنا 40. نفس القضية لهادي هنا غادي نعطيه 20. الا جاتني 20 بزاف ممكن نقص، نخليو 5. الا دقنا espace تشوفو l'animation من البداية، c'est bien. نزيدو نطبقو واحد l'effet واحد اخر اللي هو glow. لاحظتو ان الاضاءة ولات هنا كثيرة، نعاودو نديرو contrôle D، نفس القضية كنزيدو الحدة ديال الاضاءة. ونزيدو في l'intensité ديال ال glow باش تجي l'animation بهذا الشكل. نخليو في l'intensité 3 ونخليو في glow radius نخليو فيه 20. طلقنا espace. اش غادي ندير دابا هو نحاول نضيف واحد الخلفيه. غادي نجيو projet وندير deux clics، نجي هنا وندير transform fit to comp. Donc تقدر l'animation من البدايه، نشوف كيفاش غادي تجي. بها الا جاتني الحدة نتاع الاضاءة كثيرة ممكن انني نقصها. المهم l'objectif عندي هو انكم تفهموا ال concept تاع l'animation. غادي نضيف بعض المؤثرات الصوتية ونشوفوا اخر تحريك ديالنا كيفاش غادي يكون. Donc غادي نجيو l'animation window ونجيو هاد animation composer ونجي لهاد الملف هذا اللي كنت درت فيه المؤثرات الصوتية ديالي. L'avantage ديال هاد animation composer هو انك ممكن تدخلوا المؤثرات الصوتية اللي بغيتي، يعني كيوليو مسجلين فيه. Donc هادو انا اللي دايرهم. Donc غادي نضيف هادي، نديرو استخراج الفيديو contrôle A contrôle M، نشوف اخر animation ديالنا كي دايرة. Donc هكا غادي تكون l'animation ديالنا سالات. نتمنى ان الحصة تكون نال الاعجاب ديالكم، ونتمنى ان الحصة ما تكونش طويلة بالنسبة لكم. حاولوا تطبقوا هاد les animations هادو في les projets ديالكم، حيت صراحة كل ما كتطبق كل ما كتزاد الخبرة ديالك في After Effects. Donc تحياتي لكم، الى حصة قادمة ان شاء الله.